السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنحضروا فيه مع بعضياتنا عسل منزلي كيف ما تيبان لكم. غنحضروا بمناسبه شهر الكريم، شهر رمضان. كنقول لكم عواشر مبروكه، وان شاء الله يدخل عليكم الصحه والعافيه، ويكون ان شاء الله نهايه ديال هذا الوباء هذا. كيف ما كتعرفوا شهر الصيام وكذلك العباده، وكذلك كنوجدوا فيها كاطباق اللي هما حلوين ومالحين، وكنفرحوا به الوليدات وكنشجعوهم كذلك على الصيام. العسل يعني كنحتاجوه في بزاف الوصفات، منهم الشباكيه. اليوم غنصوبوه مع بعضياتنا بطريقه سهله وبسيطه، وكذلك كيتحضر يعني بسرعه وبلا طنجره ديال الضغط. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير هنا غادي نحتاج فيهم، عندي هنا كيلو ديال السكر. بالنسبه لي انا غادي نستعمل كميه قليله. انا هنا استعملت هذا السكر ديال الطوب. كذلك تقدروا تعوضوه بسكر سنيده اولا السكر ولا القالب. غنحتاج معها نص حامضه، يعني قطعتها لجوج شرائح، وكذلك غنحتاج نص كاس العنبه ديال الماء الزهر. اما بالنسبه للماء غادي نحتاج فيه نص لتر ضروري. الكميه ديال السكر كنديروا ليها النصف ديالها ديال الماء. استعملنا كيلو السكر غنستعملوا معاه نص لتر الماء. استعملنا كيلو تستعملنا 2 كيلو غنستعملوا لتر ديال الماء. انايا كتجيب كاسرونه. انا هنا غادي نطيبو يعني بلا طنجره ديال الضغط، يعني غير هكا في الكاسرونه. درتو في هذه الكاسرونه هذه. وغادي نضيف عليه الماء. بالنسبه للعلود الكاسرونه ضروري اولا الاناء اللي غطيبو فيه خصو يكون هكا شويه عالي، لان العسل من تيكون كيطيب كيبقى ما غاديش نغطيو اول حاجه، يعني غادي نخليوه هكاك. ومن كتعرفوا من تيكون كيطيب يعني كيبقى يطير هكا باش ما يوسخش لينا الفرن ديالنا. ضفت عليه نص لتر. بالنسبه لداك كيلو ديال السكر ضفت عليه نص لتر ديال الماء. صافي هنا من بعد غادي نجيب واحد الاداه اللي ديال الخشب، معلقه الخشب ولا، وغادي نحاول انني ندوب داك السكر في داك الماء قبل ما نحطهم على البوطه. انا كنستعمل هاد الطريقه دائما، هكا كيجيني سهل وكيطيب دغيا، ما تياخذش وقت طويل. مولفه كنستعمل سكر سنيده، ما توفرش عندي استعملت هذا. بالنسبه الا كنتو زربانين غادي ديروا نفس الطريقه اللي كندير انا دابا، يعني هكا تنحاول انني نخلطو مزيان ونضغط عليه باش انه يذوب، يدخل له الماء هكا ويذوب. يعني ما كنتوش زربانين راه كتخويو عليه الماء وكتخليوه جانبا. بطبيعه الحال واحد 5 ديال الدقائق ولا 10 ديال الدقائق تيكون صافي راه دخلوا الماء، تيكون سهل انه اولا تيكون صافي راه داب. وبالنسبه للناس اللي كيستعملوا سكر سنيده راه ما تحتاجوش انكم تستعملوا هذه المرحله هذه، يعني راه دغيا سنيده مع الماء دغيا كتذوب. وكذلك بالنسبه لقلب السكر حتى هو كيحتاج انه يذوب، ضروري ما تخليوه حتى يذوب. هكا كتسهلوا عليكم العمليه، وهكا السكر ديالكم ما كيتحرقش وما تيبقاش هكاك نازل تحت وكيتحرق، كيتعرض للحراره من تحت وكيتحرق قبل ما كيذوب. صافي غادي نواصل التحريك ديالو على هذا الشكل هذا. راني كنضغط عليه مازال بالمعلقه ديال الخشب هذه اللي عندي، يعني كنورك عليه باش انني كنفتسو في داك الماء ديالو. كيف ما تيبان لكم غادي نواصل بنفس الطريقه حتى غادي نكملوا، وديك الساعه غادي ندوزو باش اننا غادي نضيفوا ليه البقيه ديال المقادير. صافي هنا من بعد ما كيذوب ليا هذاك السكر مزيان في الماء كيف ما تيبان لكم، غادي نضيف شرائح ديال الحامض، يعني نص حامضه مقطعتها لجوج ديال الشرائح. حيدت ليها بطبيعه الحال العظم، وكذلك حيدت ليها هذاك الراس ديالها اللي تيكون في الحامضه باش ما كتطلقش لنا داك المروره. وكنضغط عليها هكا باش كنعصرها واحد شويه. الحامض ضروري انكم ديروه في العسل ديالكم، لانه هو من غير انه منسم هو اللي كيبين لنا واش العسل طاب او لا. دابا غادي ندوز باش انا غادي نحطو في قلبوطه. بالنسبه للماء الزهر راه كنخليوه حتى كيوجد لينا العسل، يعني كنضيفو في الاخير. بالنسبه للعافيه كيف ما بان لكم يعني كتكون مهيله، انا شعلت عليها مهيله كيف ما بان لكم في الفيديو. هاد الزهر غادي نخليه جانبا حتى يطيب ليا العسل. صافي هنا غادي نحاول انني غير غادي نحرك واحد شويه هكا السكر لتحت، وغادي نخليه فوق البوطه، ما غاديش نغطي عليه. وغادي نخليه هكا كيطيب.
وبطبيعه الحال مع المراقبه تقريبا المده اللي طابليه فيها انايا واحد ساعه الا ربع بحال هكا، كيبقى على حسب درجة الحرارة ديال البوطة اللي مشعلين. بطبيعة الحال مع المراقبة كيف ما تيبان لكم اللون دائما هنا راه بدا كياخد اللون، كتشوفوا بان الحامض هو نفس اللون ديال العسل اللي عندنا. يعني هذه هي الطريقة الوحيدة اللي كنعرفوا بها اننا العسل ديالنا طاب ولا لا. يعني من كنشوفوا هذاك الحامضه اللون ديالها ولا مغلوق بزاف، عرفوا بانه راه تحرق لكم او لا غادي يولي مر. ضروري انكم تحبسوا من يكون اللون ديالها هكا ذهبي. كيف ما قلت لكم في الاول، ضروري من الكسرونه تكون عاليه. كيف ما تيبان لكم واخا راه عندي هنا فيها عاليه، يعني كتهز لي 3 لتر وقيله وكسر، ورغم ذلك راه كيطير وكيتنقط. يعني ماشي مشكل، غادي من بعد غادي نمسحوا كل شيء هكا. كتفادى انكم تحرقوا حتى يديكم. غادي نخليه مازال يطيب حتى حتى كيبان ليا بان هذيك الحامضه اخذت اللون ذهبي، وديك الساعه غادي ندوزو باش نطفيو عليه. هنايا كيف ما بان لكم انا العسل راه صافي راه وجد. يعني اللون اللي بغيت راه هو هذا، يعني اللون ذهبي. نفس اللون اللي كاين في الحامض كاين كذلك في العسل، وكذلك حتى في القشره ديالو كيف ما تيبان لكم في الفيديو. يعني كيبقى لون واحد، وهذا هو اللون اللي خصنا نحصلوا عليه. وصافي هنا راه العسل راه باين انه وجد. وباش كنعرفوا بانه راه وجد ولا لا، كنجيبوا واحد الاناء وكنقطروا فيه هكا قطيرات. كيف ما تيبان لكم داك القطيرات فاش كيطيحوا بحال القطيره ديال الشمعه، يعني كيطيحوا مجموعين، يعني ماشي سايح بحال الماء. صافي هنا كتعرفوا بان راه وجد. وكنخليو هكا جانبا يبرد غير واحد شويه، وكنقلبوه بصبعنا وكنشوفوا ديك اللزاجه ديالته. يعني من كيولي هكا عاقد وكيتلصق في السبعان، صافي راه كنعرفوا بانه وجد. هنا ما بقى لي غير انني غادي نضيف ليه نص كاس ديال الماء الزهر كيف ما قلت لكم، لان صافي حصلت على اللون اللي بغيت. وكذلك السكر راه داب مزيان. لا غادي نبدا نضيف الماء الزهر يعني بالتدريج وبشويه بشويه. حاولوا انكم تصبوه نتوما غير بشويه، لانه العسل راه درجه الحراره ديالته عاليه وكيطير هكا باش ما يطرش لكم على يديكم ويحرقكم. صافي هنايا غادي نحرك الكل. من بعد ما ضفتو غادي نحرك الكل وغنخليه مازال فوق البوطه واحد المده ديال 5 ديال الدقائق، وغادي ندوز باش انني غادي نطفي عليه. وسيكون هذا هو الشكل النهائي ديال العسل ديالنا كيف ما تيبان لكم. يعني من بعد ما داز ساعتين كما قلنا، يعني ما خليتوش ليله كامله، خليته غير ساعتين حتى 3 ديال السوايع. راه برد مزيان، وكيف ما تيبان لكم راه عاقد وقابض في راسو. يعني فاش كنهزو كيهبط خط متصل كيف ما تيبان لكم، واللون ديالو يعني رائع. غادي ندوز باش انني غادي من بعد غادي نستعملوا الشباكيات ديالي والمعسلات ديالي. كنتمنى ان لا فيديو ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منها ولو القليل. تنقول لكم عواشركم مبروكه، ان شاء الله يدخل عليكم الصحه والعافيه، ونتلاقاو ان شاء الله يوم الغد مع فيديو جديد.